أعزائي الطلاب والطالبات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سنتعرف معا في برنامج سكراتش على المظاهر والأصوات. المظاهر هي صور أو رسومات تضاف للكائنات أو المنصة، وتمثل شكل الكائن أو المنصة. ويمكن للكائن الواحد أن يحتوي على أكثر من مظهر بغرض التبديل بينها ليظهر الكائن في حالة مختلفة. والمنصة يمكن أن نستخدم أكثر من خلفية بغرض تغيير المشهد المراد عرضه. فإن كانت المظاهر هي ما تراه عين المشاهد، فالأصوات هي ما تسمعه أذنه. فاستخدام أكثر من حاسة يزيد من التركيز والاندماج، وتجعل العرض أكثر تشويقاً. مشروع الحروف المتحركة في اللغة الإنجليزية. سنطبق معاً هذا المشروع، نعرض كل حرف مع نطقه. A, E, I, O, U. لنطبق معاً هذا المشروع ونستخدم فيه لبنات الصوت والمظهر. أولاً، نتحكم في المظاهر التي نريد عرضها، وهي الحروف. سنحذف الكائن القط. نضيف كائناً جديداً من ملف، ثم سأذهب إلى مجلد الحروف وأختار الحرف الذي أريده. من تبويب المظاهر في قسم التحكم، أضغط على استيراد. أختار الحرف الثاني، هكذا حتى أكملها جميعاً. أستطيع من زر تحرير التعديل على الحرف، أغير لونه من زر التعبئة. من أيقونة المنصة من لائحة الكائنات، أختار علامة تبويب الخلفيات. ننقر على استيراد لاختيار خلفية للمشروع. أعود للكائن. ثانياً، أضيف الأصوات. من تبويب الأصوات، أنقر على تسجيل لتسجيل صوت جديد أو استيراد حتى أستورد صوتاً من الجهاز الحاسب. أسجل الصوت ثم موافق. أغير الاسم بما يتناسب مع الصوت، وهكذا حتى أكمل باقي الحروف. ثالثاً، الربط بين المظاهر والأصوات عن طريق المقطع البرمجي. من قسم التحكم، أسحب لبنة عند نقر العلم الأخضر، ثم لبنة انتقل إلى المظهر، وأغيره بحرف A حتى يبدأ البرنامج من حرف A. من قسم التحكم، لبنة كرر باستمرار. من قسم الأصوات، أسحب لبنة شغل الصوت وانتظر انتهاءه.
سيكون على أحد الحروف، ولكن أريد للصوت أن يكون متوافق مع المظاهر ويتغير معها، لذا سأضع لبنة رقم المظهر من قسم المظاهر. ومن قسم التحكم أسحب لبنة انتظر 1 ثانية لأضيف مدة انتظار بين كل حرف. أخيراً لبنة المظهر التالي لكي يتم الانتقال للحرف الذي يليه، ثم أشغل المشروع بالنقر على العلم الأخضر. تعلمنا معاً في هذا التدريب إنشاء كائن جديد، إضافة مظهر جديد للكائن، تغيير صورة خلفية المنصة، إضافة مقطع صوت للكائن، وإنشاء مقطع برمجي للربط بين المظهر والصوت.